хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. آلتان بيقترح على ماريسا تسافر معه على تركيا. ماريسا ما بتقبل تسافر وبتقدر تقنع يورملا يتركه لآلتان، بس آلتان بياخد ماريسا معه بالقوة. أكسانا بتعرف بمخططات دينيس وإنها بدها تتخلص من السلطان الصغير. أولغا بتوافق تعطي بيترو مصاري مشان يرشي جلاديش، وجلاديش بيمسك أولغا مع المصاري وبيحطها بالحبس. ليديا بتحاول تتقرب من جلاديش منشان تقنعه يطالع آنا من السجن، بس مخططاتها للأسف تخرب بآخر لحظة. شو اللي بدك تخبرني إياه؟ شو اللي صاير معك؟ شو اللي ما عم يزبط معك؟ أنا إجيت. في عزيمة. ميخائيل إيفانوفيتش؟ فكرت إنه الحل كأنه قاطعتكن عن شي، صح؟ لا، شو عم تحكي؟ كنت عم استناك. إيه، كتير واضح. ميخائيل إيفانوفيتش، ميخائيل اسمعني لو سمحت، استنى شوي. استنى ميخائيل، بدي أحكي معك. ميشا استنى جلاديش، لوين رايح؟ استنى شوي، ما بدي إياك تزعل مني، هذا سوء تفاهم صدقني. بدك صدقك؟ أنا صدقت الرسالة اللي أنت بعتيها، وشو النتيجة؟ قاعدين عم تتسلوا أنت ويورملاي، وأنا ما عاد في إلي داعي. لا ميخائيل، هو إجا لهون من دون أي دعوة مني. أنا كنت عم استناك لإلك، عم استناك. خلص بكفي يا ليديا. إذا بتحبي تتسلي بضيوفك بهالطريقة تفضلي كملي تسلاية، أما أنا مالي تسلايتك، وما تجربي تلعبي معي بخاطرك. ميخائيل إيفانوفيتش، طيب ميشا، ميخائيل لا تزعل مني. شو عم تعمل؟ ما كان فيك تلهي جلاديش شوي؟ مو انتي قلتي لي جيب المقبلات؟ خلص نيل، لا تحاول تطلع حالك، انت غلطت. تعرف انه يورملاي عندي وهالشي ما رح يعجبه لجلاديش. نيل، لا تكون بالقصد عملت هالحركة. يورملاي، بعدي يورملاي لوين رايح؟ في عندي شغل. بس استنى، أنا ليش هيك عم يصير معي اليوم؟ هلا رح تطلع. شو قلت حضرتك؟ شو أنت ما عم تسمعني؟ فيك تروح هالبيت. يعني كيف هيك؟ شو يلي صار؟ ما رح جاوبك شو ما سألتني.
بس التهمة سقطت ضدك. منيحة هالفكرة؟ صار فيك تحل مشاكلك أنت ومرتك، أنا ما دخلني. أنت أنا؟ على حسب مو شايف كنتي عم تستنيني صح؟ أنا أوه عيونك حمر من كتر البكي. كنت كتير زعلانة؟ لأني غبت عنك هالفترة؟ ما تزعلي حبيبتي، مشكلة صغيرة ومرت، ليكني قدامك. تعالي شوف. اتركني عم وين توجعني. مصرياتي؟ احكي يلا احكي. احكي شو عملتي بالمصاري؟ احكي يا حقيرة، احكي شو عملتي بمصرياتي؟ اسمعني ولا إذا بشوفك هون بدي أقتلك. يلا انقلع. اهدي خلص انقلع، لا تبكي. اهدي، ما في أي حدا رح يأذيكي. ما عاد يسترجي يجي لهون. خلص كل شي رح يتحسن ورح نلاقي هدول المصاري. بس انت لا عاد تبكي. اهدي اهدي اهدي. ليش جبتني لهون؟ فكرتك رح تحبي المكان. هالمغارة في إلها ذكريات حلوة. بس هالذكريات ما عادت بتعني لي. بردانة؟ طلعي فوق بالسما في نجمة زرقاء. وينها؟ ليكا، وجنبها في وحدة صغيرة كتير ذهبية. ايه مزبوط. هي نجمتي. انت كيف بتعرف؟ بعرف. وهي اللي جنبها نجمتك. ما كتير مبينة. ايه طبيعي، لأنه ما بدها اياك. بس هالفترة بعدين رح تجي نجمة ابننا وتلمع أكتر من هالنجمتين. ما في داعي.
يلا بسرعة طالعني، تكني. ليكني هون، لا تصرخي. وكمان صايرة عم تحط لي أفخاخ. قلي لإمتى بدك تضل رابطني هون بهالمكان؟ نحن مجبورين نضل ناطرين بس لترجع تشتغل السفن. تركيا في حداد، ومن بعد ما نوصل على القصر رح يكون في مين ينتبه عليكي. أنت ناوي تحبسني بالحرم لك؟ ما رح تقدر تجبرني. خلينا نشوف. ليش يعني؟ أنا ما بدي أكون معك، ليش ما عم تفهمني؟ انت كتير فرحتي لما حاولتي تكسريني. ما بيهمك أبداً شو اللي بدي إياه، كل الوقت وانت عم تمشي ورا مصلحتك. بس هلأ أنا اللي حبيتك، وما بتفرق معي بالمرة إذا بدك تكوني معي ولا لا. نحن رح نتزوج لأنه هذا اللي بدي إياه أنا. إذا أنت عنيدة فأنا أعند منك. شو مانك جوعانة؟ أنا ما رح طول. مرحبا، كيفك؟ أهلين. أنا كنت عم بستناك. ليكني اجيت، بدي المصاري اللي اخذتهم من القصر. كنت عرفان هيك. انت مو وعدتني بالنص؟ هاتن. طالما وعدتك رح أعطيك النص. شو ناوي تعمل فيهم؟ شغلنا مع بعض كان منيح. شو رأيك نجرب مرة تانية؟ لا ما بدي، مو عاجبني. أنا ناوي ضل هالفترة بالفندق. ليديا بحاجتي. والله يا نيل هالمرة سيطرت عليك. كنت حرامي حر، ديب بري، صرت كلب مربوط. انت اخذت مني المصاري مشان ترجع لي اياهم؟ هذا مو شغلك. لا، بما انك رح ترجع لي اياهم بحرقهم وما بعطيك اياهم. شو عملت يا حمار؟ ولا ايه، خليهم يحترقوا وما يرجعوا لهالحقيرة. شبكن انتوا الاثنين، ليش عم تتقاتلوا؟ هدول لمين؟ هدول المصاري كتار، انت ليش هيك عملت فيهم؟ شو انت مجنون يعني؟ اذا ما بدك اياهم كنت روح ووزعهم للفقراء. انت لا تتدخلي بهالقصة. هدول كانوا مصرياتي. ايه، وانا حرقتهم لحتى ما تغلط. فهم علي، نحن تجار عبيد، منبيع ومنشتري بالنسوان، بس ما بصير نحبهم. هذا الشيء غلط كبير. انت اللي ما عم تفهم علي. هي ما بدها اياك، هي غرقانه بحارس الحدود تبعها وعم تحاول تعلق الضابط كمان. اما انت بتعاملك مثل الكلب. معقول يا زلمه ما عندك كرامه؟ انا مو قلت لك؟ انت مانك فهمان شي.
وقف. إذا بتفتحي تمك بقتلك. مين قال لك رح أفتحه؟ أنا لحالي رح روح معك، بس فك لي الحبل، يلا على السريع. تعالي يلا. فك لي إيدي، فكون. استني، أنت شو عم تعمل؟ لأنه أنا ما عندي ثقة فيكي. ماريسا! استني! شو هالمصيبة اللي جايب لنا إياها؟ على شو ناوي هالمرة؟ وليش جايبة معك لهون؟ لا تخافي، ما رح أبيعك لحدا، أنت رح تضلي معي. نصيحة يا محمد، اتركها تروح. هي ماريسا سوتنيك بتكون أخته للزعيم. إذا حرس هالحدود بيعرفوا إنك خطفتها رح يسلخوا جلدك سلخ. فهمي هالحكي هاد يا ماريسا. ما رح يسلخوني، هي اجت معي، يعني ما حدا جبرها على شي. ما رح يصير شي من يلي ببالك مع هي البنت أبداً. قلتان هلك وما قدر يوصلها. شو رأيك تحطي لنا أكل؟ هاد اللي ناقص. بدك تشغلني خدامة عندك؟ الشوربة بالطنجرة على الفرن، روح حط أكل. ارتاحي. يلا فك إيدي. راح أفكهم، بس بعدين.
بالأول خلينا ناكل. اتركه لا تأذيه كرمالي. بترجاك لا تعمل له شيء. ديمتري، قصدي أيتان، لا تأذيه. هذا التركي اللي عم ينصب عليكي؟ لا، شو عم بتقول؟ ما عمل شيء مو منيح معي بعد ما ضليت لحالي، بالعكس هو ساعدني. يلا امشي. الحقير راحت له. شو استفدت؟ بالأخير ما صار إلا اللي قلت لك يا أنا. كنت عرفانة شو عم بحكي. المصايب على طول بتلحقها لماريسا. يلا قوم، قوم معي يا ابني. بس أنا ما غصبتها مين تجي. يساعدك؟ هي لحالها قبلت تجي معي. أحسن شي تنساها بسرعة. مفهوم ابني؟ ليش ما صرختي لساعدك؟ كنتي خايفة منه؟ أنا أصلاً ما صرخت لأني كنت بدي روح معه. شو انت مجنونة يعني؟ انت ما بتعرفي انه هذا بيشتغل بتجارة البشر؟ تعرفي شو كان رح يعمل فيكي؟ رح يبيعك بسوق العبيد لشي تركي. وأنت كمان أخذتني بالغصب. هي اسمها عبودية كمان، ولسه على أسوأ. مالي طايقة أشوفك، بكرهك ومالي طايقة أشوفك. قد ما حاولت تربطني وقد ما حاولت تسكر علي بواب بدي أهرب، فهمان ولا لا؟ لأني ما بدي. ألتان، بتجيبي الوريث تبعي وبعدين انقلعي وين ما بدك. هلأ لا توجعي لي راسي. قولي لهم يجهزوا لنا الأكل، أنا كثير جوعان. في أوامر تانية بتحب تعطيني إياها؟ رجعت لعند هديك الختيارة؟ يقول معلش ما نبلش بهالقصة؟ لا، هلأ وقته. ما بكفي إنك تاركني لحالي هون طول النهار وما بتجي لعندي غير بآخر الليل؟ عم تقضي وقتك عند هديك الختيارة وبتجي لعندي لتغير ثيابك وبس. أنا بترجاكي يقول. أنت دمرت لي حياتي يا عمر. لك أنا حتى لو كنت عبد رخيصة ما كنت بتساوي معي هيك. أنت واحد بلا إحساس. بكفي يقول. ما عم تفهمي إني عم بعمل كل هذا الشيء بس مشانك أنت؟ شو؟ عم تعمل كل هذا كرمالي؟ مشانك ومشاني أنا ومشان مستقبلنا. مو أنت قلتي لي إني أتزوجها وبعدين أتخلص منها؟ وهلأ هذا الوقت المناسب إجا. شوفي هي وين صارت السلطانة. وصلت للشيء اللي بتحلم فيه وطاير عقلها فيني كمان. ولأيمتى بدي ضلني متحملتها؟ ولك يستمر قد ما كان. وإذا أنت بدك خطتنا تنجح وصير أنا السلطان وأنت السلطانة وبعدين نتخلص منها، لازم يكون في عندك صبر وتبطلي تعملي لي هاي المشاكل ووجع الراس
ومثل الأولاد كل الوقت عم تنقي علي أنا ماني مصدقتك. أنا أنت عم تكذب علي. هو عم يكذب علينا كلنا. حبيبك الرخيص يلي بالسجن وحبل المشنقة ناطره. ما تفتح تمك عمر. أنا سمعت كتير منيح كل كلمة كنت عم تقولها. بدك تتخلص من هالختيارة وتصير أنت السلطان. ما في أشطر منك يا ولد، كتير متطور. مولاتي أنت ما فهمتيني صح. أنا حكيت هالشغلات الشنيعة بس مشان هديها لهي المرة يلي هلكتني بغيرتها اللي ما بتنتهي ومو قادرة تتقبل إني أنا بحبك لإلك مو لإلها. يا مولاتي هي وحدة مجنونة صدقيني. شو قلت؟ واحد كذاب. منيح إنك كنتي برا وسمعتيها إنه هي بنفسها بدها تتخلص منك. يعني أنا هلأ لازم حطها لهي بقلب السجن وأعدمها، صح ولا لا يا عمر؟ لازم احكم بالإعدام على جاريتك المجرمة آيغول، لأنها عم تحاول تتآمر ضد الحكم وضدي أنا، وحتى ضد السلطان الصغير سليمان. لا، ما تزتوني بالسجن بترجاكم. سامحيها يا مولاتي، هي وحدة غبية وناكرة للجميل بس بتستاهل نعطف عليها. هلا رح طالعها من هون أنا فوراً. بوعدك أنا ما عاد تعمل هذا التصرف. صرت سمعانة هالحكي شي 1000 مرة. خلال دقيقة ما رح تكون هون بوعدك. أنا شغل كتير، يلا خلصني. سمعتي شو قالت مولاتي؟ يلا بدي وديكي لعند أبوكي فوراً. ما فيك تعمل فيني جهزي هيك يا حالك عمر. بس. سامحيني مولاتي إنك اضطريتي تشوفي هذا الشيء المزعج قدام عيونك. أنا بصدق تبت مع أنك كتير ندل بس أنا ما بقدر أزعل منك. رح أرجع أجي لأتأكد بعدين. دير بالك تعيدها. هي صرتي بالبيت. اسمعي آيغول، أنتي ما تزعلي مني، بس لو عاندتي أكتر كانت ببساطة زتتك بالسجن. شفتي كيف أنا أنقذت حياتك بآخر لحظة. بس أنت وعدت تقلعني. بس هي عم تطلب هذا الشيء. هي بتغار مثل المجنونة وكنت خايف أنها تعمل لك شيء آيغول. وهالحكي التافه يلي أنت حكيته عني قدامها، هدول ما بيعنوا شيء أبداً. أنا حاولت إني أهديها وأحميكي، ما كان عندي غير هالطريقة. خلص يا عمر، أنت عم تضيع من كتر الكذب. أنا ما عاد بدي أشوفك مرة تانية. اطلع برا. خاطرك. يا بيك، أنا آسف كتير على إزعاج حضرتك، بس في مرة برا بدها تشوفك. أنا ما خبرتك إنه ما بدي أشوف حدا؟ إذا كانت شحادة فيك تقلع على حالك، ما معي مصاري أعطيها، أنا مفلس. يمكن أنا أكون غلطان، بس هي المرة يمكن تكون بنتك. ناديلة. آيغول؟ أنا ما عم صدق عيوني. وين كنتي غايبة؟ شو اللي صار معك؟ ما في داعي للبكي يا بنتي. عدي، شو اللي صار؟ خبريني. بابا اسمعني، أنا بيوم عرسي اللي خطفني هو عمر. استني، كيف يعني خطفك؟ بس القصر مليان خدم وحرس ومحمي كتير، كيف قدر يعملها؟ بابا أنا هلأ كتير تعيسة، كنت ضحية جريمة حقيرة وبشعة. عمر ضحك علي وقت أخذني على بيته. إيه؟ شو كمان؟ كملي. وعملني كمان جارية عنده بالبيت. يا الله، شو هالمصيبة اللي نزلت على راسنا؟ هو كان عم يقول لي إنه بحبني
وما رح يقبل يتركني لواحد تاني. ووعدني إنه يتزوجني. وانت من عقلك صدقتي. شو كان بدك ياني أعمل؟ كان منيح معي وجاب لي هدايا كتير، وهلأ هو حبيبة لدينيس خانو وما عاد بده ياني بحياته. بابا، أنت لازم تنتقم منه كرمال يلي ساواه فيني. هيك لكان. أنا هلأ لازم أنتقم من هذا اللي اسمه عمر؟ بلكي إذا أنا عملت هالشي دينيس خانم رح تغضب علي وبقضي عمري بالسجن. هلأ هذا اللي كان بدك إياه من أبوكي؟ ما أنت بكل وقاحة هربتي معه بكامل إرادتك. بابا بترجاك تحس فيني شوي. حس فيكي؟ أنت هربتي مع زلمة تاني بيوم عرسك، قبلتي الهدايا منه ورحتي على بيته. ما فكرتي للحظة واحدة بشعور أبوك المسكين. أنا كنت محتار إذا بنتي عايشة أو لا، بنتي الغالية علي والوحيدة. بابا بترجاك تعفي بعد عني شو؟ وتسامحني. هلأ تذكرتي بابا أبوكي؟ سامحني. جاي لعندي من بعد ما مل منك حبيبك وقلعك من بيته؟ سامحني. وبدك ياني روح انتقم منه؟ بس انت بتكون ابي وما إلي غيرك بكل هالدنيا. بعرف اني غلطت غلطة كتير كبيرة، بس بعرف كمان اني بنتك الغالية. لا، أنا كنت حب أيقول الرقيقة والنقية. هي بنتي نقية لدرجة إنه السلطان بذات نفسه اختار إنه تكون مرت وريث العرش. أنت جبتي لي العار إلي ولكل العيلة كمان، حتى إنك أهنتي السلطان. بسببك أنا تبهدلت، وبسبب اللي سويتيه أنا هلأ ممنوع فوت على القصر. حتى الخدم صاروا يتعاملوا معي بقلة احترام. لو قالوا لك اني ميتة يعني كان احسن لك. كان أحسن، وكنت بكيت من الزعل مو من الخجل. يلا روحي من هون، نقلعي. عم تقلعني؟ روحي من هون، ما عاد بدي اشوفك مرة تانية. مطول اخي، بدي روح. تفضل، هذا طلبك. يسلم هاليدين. ما شكرا. أحلاها، هي أول مرة بشوفها هون. شو هالتحفة الفنية اللي قدامي؟ أوه يا سلام، ما أحلاكي، أنت كتير حلوة. لك ليش ساكتة؟ قربي نقي وشوفي اللي بدك إياه. نقي أطيب كعكة عندي، إيه؟ رقيقة ومحمرة مثل خدودك. ما معي أعطيك حق. لا، تقدر تعطيني إشي بالدين؟ أنا كتير جوعانة وما بعرف شو أعمل. إذا ما معك مصاري يا وردة حياتي تدفعي بطريقة تانية كرمال عيونك. بس مو مشكلة، أنا قبلان بيعك بخسارة، كله كرمال خدودك هالحلوين. تعالي لعندي أنا يا حلوة، تعالي أنا بدفيكي وبطعم. شو عم بيصير؟ شو هاد؟ يلا بعدك إياها، بعد ولا ورا؟ شو عم بيصير معها هي؟ ارمي السكين، يلا ارميها، ارمي السكين، يلا يلا ارميها. وليش انتوا واقفين؟ ما عندكم شغل تاني؟ روحوا من هون. ارميها، يلا ارميها. شاطرة شاطرة، هاتيها لهون. قولي لي شبك، شو تزعلتي انت وخطيبك؟ ولا ابوكي مو راضيان يشتري لك حلق؟
بيقلعني من البيت. ايه هو عن جد بيعصب، بس بعدين بيسامحك. ايه أكيد رح يسامحك. ما رح يسامحني. شو هالذنب اللي عملتيه لحتى أبوك يطردك؟ قولي لي شو عمل؟ طيب تعالي معي، يلا تعالي. لا تخافي، أنا ما رح أضرك أبداً. رح وديكي لعند ناس مناح كتير. أكيد ما رح أخليكي بالشارع. يلا يلا تعالي، لا تخافي. شو كنتي بدك تنتحري؟ مو حرام عليكي لساكي صغيرة؟ خود هي، فيك ترميها. هذا هو الصح. بدك مني شي؟ بصراحة أنا بدي أقول لك شغلة يا بيك. قبل شوي كنت بالسوق، رحت اشتري فستق مالح للست زليخة. هي بتحبه كتير. ايه بتحبه. ايه ممتاز، روح ودي لها الفستقات لكان. أنا ما اشتريتهم يا بيك، بس التقيت ببنت وكان صاير معها مشكلة وأبوها طردها من البيت. أنا ما عم بفهم أنت ليش عم تحكي لي كل هالقصة. عم خبرك لأنه ما عندها محل تروح عليه. يعني بدك تقلي إنك جبتها لعنا؟ ايه جبتها. اشفقت عليها كتير يا بيك. ما هان علي إني اتركها هيك لحالها بالشارع. دي مو في. أنت ما عدت شاب صغير، ليش عم تعمل هيك مثل الأولاد؟ مو معقول تجيب على البيت كل بنت حلوة بتلاقيها بالشارع. بلكي كانت هالبنت حرامية أو بلكي كان معها شي مرض. لا لا يا بيك، صدقني ما أنا مريضة أبداً. مبين عليها من عيلة منيحة كتير. رح خليك تشوفها. خلص أعطيها مصاري وخليها تروح من هون، ما بدي أشوفها. أيقول أنت شو اللي عم تعمليه هون؟ طردك بشكوت؟ ايه طردني، لأني ما نجحت بالفحص عند الدكتورة بالحرملك، لهيك ما قدرت صير مرته لوريث العرش. هيك لكان. يقول أنا بساعدك، بس هلأ ما فيني، لأنه زليخة هون وهي مريضة. يلا أنت كمان قلعني. طول بالك يا بيك، هي كانت رح تنتحر وأنا بالزور قدرت أخذ السكين ما منها. في داعي. خليها تضل. زليخة قلبها طيب وهي أكيد رح توافق. ساروكا، شو اللي عم تحاول تعمله ببيتي؟ انصرف. أنا كتير غلطان بحقك. فيكي تضلي عندي. ساروكا رح يوديكي على غرفتك. كل شي بتحتاجيه ممكن تطلبيه من الخدم، بس في عندي شرط واحد، إنك ما تطلعي من غرفتك، لأنه ما بدي زليخة تشوفك هون. كيفك حبيبتي؟ ساروكا جاب لي الفستق؟ لا بصراحة ما لقالك بالسوق. يعني مو انت اللي منعته يروح على السوق؟ شو قصدك؟ ما تضحك علي. أنا بعرف إنه ساروكا جاب آيقول، وأنت سمحت لها تضل عنا بالبيت. يا الله كيف الإشاعات بتنتشر بالبيت عنا. مبين عليكي تعبانة. ليش ما بتريحي حالك؟ بلكي بتشبعي نوم وبعدين بشوفك. رح أتركك لحالك.
أيقول قولي خان، نحن لازم نحكي ضروري. انت شو عم تعملي هون؟ أيقول أنا ما طلبت منك ما تطلعي من الغرفة؟ ليش ما عم تفهمي إنه ما بدي زعلها لزليخة؟ لتكون مفكر بدي اخذك من زليخة؟ أكيد لا. اسمعني شوي، أنا بدي ساعدك وبس. بشو؟ في عنا عدو مشترك، هي دينيس خانم. تعالي. ايه عمتي وصلت للسلطة بطريقة ذكية، أخذت ابني مثل الرهينة كمان. عادي أنا لازم أفكر بطريقة أخذه من هنيك. هي غلطتك الكبيرة. دينيس أصلاً بدها تتخلص من الولد، ساعتها هي رح تصير الحاكمة الوحيدة بالبلد. خليها، المهم تتركنا بحالنا بقى. أنا تعبت وأنا حارب مشان السلطة. كيف فيك تحكي هيك يا قولي خان؟ ما أنت الوريث الشرعي للسلطان، معقول مفارقة معك شو بده يصير بالبلد؟ كيف بدك تترك لدينيس الشي اللي هو ملكك ومن حقك؟ أنا ما عم صدق. أنت أكبر من إنك تهرب بهالطريقة هي، وبعرف إنك رح تحاربها ورح ترجع لحالك العرش التركي. أنت ما عم تفهميه، هذا صعب وكتير كمان. من إمتى المصاعب بتخوفك يا قولي خان؟ اسمعني، أنا بعرف شو لازم نعمل. شو نعمل؟ دينيس أكيد بدها تحاول تقتل السلطان الصغير. أنت لازم تكون قريب لحتى تكمشها بمكان الجريمة، وساعتها رح يحاكموها وتنعدم، وأنت رح تصير الحاكم.